هذا مصطفى اليوم ضايج. ها مصطفى، ايش فيك لك؟ راح اسولف لك سالفه. اي. صدق راح تصعد، راح اسولف لك سالفه وصدق تصعد. مره صعدت لي ابو تاكسي. والله اسمع، صعدت لي ابو تاكسي، وصلني بباب حوشي. قال له خليها. خليتها بالجيب ونزلت. ايه، خليتها بالجيب ونزلت. طب جوت، باوع لك من زرف، السائق واقف بالباب. دك هورن هو مره مرتين. قلت له بقلبي كان انت من تقول خليها حسباك بعد تطلع. والله من الساعه جا رجال واقف جاب الساعه بيده. راواني اياها، قلت والله حلوه. قال لي قدامك، خليتها من اخذتها بجيبي. دير بالكم تقولون له خلوها، دير بالكم ترى ما تتندمون، انا اخذها من يعني قصدك لا يقولون للواحد خليها وما ادري شنو. هاي الغيها السالفه مال خليها وضمها، ترى انت تنقال تحكيها انت. ابو مصطفى انصح ابو المخضر ابو التاكسي لا يسوي هاي. التاكسي، انصح ابو المخضر، انصح ابو الباجله، هذا الباجله، انصح ابو.